عليكم، شلون اخوي؟ شلون صحتك؟ على عيني. هذا المنتسب نزل من الدورية متفاجئ بعامل النظافة. اسم هذا المكان؟ شارع القدس. شارع القدس. اخويا، اني مو من كركوك. اي حياتي، اشتغل عامل نظافة. واليوم ما فطرت والله وطالع للشغل، اذا ممكن تقدر تساعدني ب 2000 دينار بس اكل لفه، بلا زحمة عليك. راح نشوف المنتسبين يساعدوني لو لا. دلع. ما عندي اي اصلا، الان يوميتي 5000 اليوم، ومو من هنا، انا من اهل دياله، ساكن بكركوك بفندق. من اهل دياله، انا ساكن بكركوك بفندق، اشتغل عامل نظافة. دلل. انا من اهل دياله. فيك خير وتدلل. الله يسلمك، والله ما فاطر اليوم اني، بس اذا تقدر 1000 2000 دينار اكل بها لفه، بلا زحمة عليك. هذه هي مواقف أبطال شرطة كركوك. بس امانة الله، خما احراج. لا لا. الله عليكم. تعال صير خطارنا. رحم الله والديك، لا تعال والله. نوديك صير خطارنا. والله ما.